السلام عليكم الخير، وياكم مؤمن ويوسف من قناة كابتن معلومة. اليوم حلقتنا عن اختراعات تمت بالصدفة. طبعا أول اختراع هو موجود بكل بيت، اختراع مهم تستخدمه ست البيت الله. في الطبخ يا ست الحبايب. الاختراع اللي راح احكي عنه هو المايكروويف اللي يستخدم في تسخين الطعام، بعد ما يبرد تجيبه تسخنه تاكله بكل سهولة. بالضبط. هذا شو وقت صار؟ شو وقت؟ ب 1945. زين هي عنوان الحلقة قديم ليش؟ هو يعتبر الناس عبالهم شيء جديد. هي عبالهم شيء جديد. 1945 عبالنا دخيل علينا يعني. دخيل وعديله. فاحنا مثل عنوان حلقتنا انه شيء تم بالصدفة، فالمايكروويف همينه اكتشفوه او اخترعوه بالصدفة. كان اكو شخص اسمه بيرسي سبنسر حلو. يشتغل بمكان عن الاشعة الراديو والموجات، يعني عالم اشعة وما عالم اشعة وهالسوالف. حلو. وهذا الشيء طبعا بنهاية الحرب العالمية الثانية فهم كانوا يريدون يطورون هذا الشيء، يطورون الراديو والموجات حتى طبعاً. يخترعون فد شيء يستفادون منه اذا كان حتصير حرب ثالثة. اكيد. فهو مرة هناك كان يمشي بالشركة وكان اكو قطعة شوكولاتة بجيبه، جاع قال يلا خلينا ناكلها. شو هاي مايعة؟ لا الكلام. وين الشوكولاتة؟ لا. زين مايعة صار شربت. وهدومه ملطخة، راحت هدومه توسخت بسبب الشوكولاتة اللي معاه. معلومة هم اغبياء يعني. هم اغبياء تحط شوكولاتة بجيبك. بس الفكرة وين؟ وين؟ انه المكان كان بارد، فهذا اللي خلاه يستغرب انه المكان بارد شلون ما عاد شوكولاتة. حلو. زين فكر انه هو فات من يم احد الموجات، من احد الاجهزة اللي تصدر موجات يسموها المايكرو، اللي هي الموجات الصغيرة. مايكرو يعني صغيرة، موجات صغيرة، فما عاد شوكولاتة. فايش سوى؟ ثاني يوم جاب بريق مال شاي. قاعد هيك وحده كل يوم يجيب شغله. ثاني يوم جاب بريق مال شاي خلاه قدامها، شو قام الشاي يغلي، قال هاي خوش شغله. ثالث يوم يعني هو لح شوي جاب بيضه خلاها قدامه، يعني ما ادري شو يريد، هو يريد تصير مثلا يعني اومليت، هو يريد يوصل الى النتيجه النهائيه. بالضبط، انه شيء يسوي شيء اثر على شيء. بالضبط. فجاب البيضه انفجرت البيضه، بس شنو كانت من الداخل يعني مو نيه، يعني مستويه من الداخل، مستويه خلينا نقول انسلقت ابوها انسلق. زين فهو كان حاير انه هاي خوش، ايش يصير هاي؟ بدا يبحث عن الموضوع اكثر، اكتشف انه هاي الاشعه شو تسوي. هنا العلم يحكي يقول لك انه هاي الاشعه خو ما هي حاره، هي مو حاره، هي مو تعطيك حراره. لا طبعا. خو كان هو احتار ذيك تحت الحمراء اللي تعطيك حراره. بالضبط، هاي ما تعطيك حراره. الاكل يكون بيه اكيد جزيئات مي، صح. هاي تيجي تسوي حركه جزيئات المي، فشايفين تصير حركه سريعه، الطاقه الحركيه تتحول، الطاقه الحركيه راح تتحول الى حراره، هذا شيء علمي. حرارة طبعا. فالمي يتحرك شلون يغلي، يسوي الاكل حار. تمام. فبعد ابحاث وهذه ب 1953 يعني بعدها ب7 سنين من هاي التجربه اطلق اول مايكروويف، وكان سعره $3000. يا فله. هو وبوقتها ما كان اكو تضخم مالي، اي يعني كلش 3 دفاتر هاي. بالضبط 3 دفاتر تقريبا سعره، وكان يستخدم فقط بالفنادق، يعني الفنادق الكبيره تشتري، او عندنا مايكروويف وبالسكك مصانع السكك الحديديه. هسه انت عندك مايكروويف. شكرا بيرسي سبنسر. الاختراع اللي انا راح احكي عليه هو اختراع ممكن ليس مهم بالنسبه للبشر حاليا، بس هو كلش كان مهم للبشر قبل. حلو. ليش؟ راح احكي عن عود الكبريت. اويلي كأداة حاليا هي غير مهمة، صار اكو جداحات وقمنا نستخدم الغاز بدال الكبريت. بالضبط. بس اذا ترجع سابقا فاحنا بالبداية بدينا بالاحجار نشعل بيها نار، بعدين اكتشفوا عود الكبريت، وبعدين الجداحات، الى ان توصلنا الى يعني الطرق الجديدة اللي اكتشفناها. عود الكبريت شلون اكتشفوه؟ كان اكو عالم اسمه جون ووكر بسنة 1826 كان عنده مختبر كيميائي يحتوي على مواد كيميائية. 1826 لاحظني 1800 قديم كلش. 26 فكان عنده مختبر كيميائي به هواية مواد كيميائية. حلو. كان عنده فد خشبة، هاي الخشبة يمزج بيها المواد الكيميائية مالته. حلو. فمرة من المرات هو دا يمزج بقعة المواد الكيميائية مالته لازقة على الخشبة. حلو. فاجا هو جاب الخشبة، هاي الخشبة بيدي تشوفها، فحاول يوخرها من الخشبة لهاي المواد الكيميائية عن طريق واحدة من الأدوات اللي عنده. فهو بدا يوخرها، اشتعلت نار بإيده. بإيده يعني بالخشبة. يعني كان المواد الكيميائية قامت تحترق وتطلع نار. فهنا هو اكتشف انه هاي الخلطة من المواد الكيميائية اللي اغلبها طبعا حيكون من شنو؟ من الكبريت، من تجدحها بشيء بس راح تشتعل نار. حلوة. فمن هنا شلون طلقت فكرة الكبريت، وقام يستخدمها ويسوق لها على مود يبيعها للناس. بس بالبداية ما كان الأعواد مالتها يسويها من خشب، كان يسويها من كرتون.
العوده نفسها كان يسويها من كرتون. تجيب كرتون قوي، مو كرتون يعني مو قوي، جيب كرتون قوي يلزق عليه هاي المواد وياها هاي الاداه اللي يشخط بيها على مود يقدر يبيعها. زين هسه هاي العود مال الكبريت هي فوق الكبريت. اي بالضبط. زين العلبه اللي احنا نشخط بيها يكون بيها مواد كيميائيه؟ اي طبعا هذا المكان الخط اللي يكون موجود هو مواد كيميائيه، وهم يحتوي على الكبريت. هم يحتوي على الكبريت على مود لما يصير كبريت ويلي احتكاك حبيبي تدلل. بالاختراع الثاني راح احكي عن شيء، بس قبل ما اقول لك عليه خلينا نبدي بقصته يلا بعدين اقول لك عليه. ايش عمود اسوي لك حماس؟ احمسك؟ حمسني. كان اكو عالم اسمه هاري بيرلي. زين هذا شو كنت ب 1913 قبل الحرب العالميه الاولى بسنه بالضبط، قديم كلش. هم كانوا شوف حلقه تاريخ العراق، شوف حلقه تاريخ العراق وحلقه الحرب العالميه. احنا وين حكينا والله مواضيع. اي والله اشتركوا بالقناه وفعلوا الجرس، عوف الجرس عوف الاشتراك، حطونا لايك في الفيديو، انطونا مشاهده، دعمونا حتى ننزل اشياء اكثر. انت مثل ما قلت قبل الحرب العالميه الاولى هذا الشيء صحيح، فهم كانوا البريطانيين يستعدون هاي الحرب صح. فشنو يجيبون بندقيات بنادق زين يضرب له طلقه كم طلقه مدري شنو، من تزيد الطلقات هذا يموع قدام البندقيه. شو يسوي قدام يموع زين يطعج زين فالبندقيه شايف توم وجيري اي تبوع منه بالضبط. زين فقالوا هاي شنو الحل؟ فراحوا عليه هذا هاري بيرلي قال زين. فكل ما تصير مشكله بالبندقيه يقول له صلحها، اكتشف لنا شيء جديد. مو عالم رزلوه يو ار نوت هيومن. فهو ايش سوى؟ جاب كروم وفولاذ، قال ذني معادن قويه، كروم وفولاذ حلو. قال اخبطهم، بكت يجيب شيء قوي مضاد للحراره، ممكن خبطهم حطهم على البندقيه فشلت. لا يا كعب اي ليش فشلت؟ فشلت ما ترى ما يديمون. بس رغم هذا احنا ما دام حلقتنا اختراعات تمت بالصدفه، من خلال الكروم والفولاذ اكتشف شيء جديد. ايوه من عافها هوايه، يعني هذا اختراع لقاه ما استفاد منه، عافه بالمختبر، اكو مواد كيميائيه اكو مدري شنو. رجع له بعد فتره شو هذا بعده يلمع، يعني المواد الكيميائيه ولا صار بيه صدى، والمواد الكيميائيه ماكو شيء اثر بيه، فهو الستان ستيل او الستانس ستيل. تمام. فهذا الشيء اللي يستخدموه هنا موجود كل يوم نستخدمه بالضبط، خاشوقه كل مكان. فهو يعني قاموا يستخدموه اكثر شيء بالمواد الطبخ بالمطبخ، فانت يا ست البيت تستخدميه بالمطبخ، الافران حتى الثلاجه اغلبها يكون يعني مصنوع من الستان ستيل، فهو شيء مهم واكتشف عن طريق الصدفه. هو كان يصلح البارود، لا ما صلح، اكتشف الستان ستيل هو شيء مضاد للصدى، مضاد للمواد الكيميائيه. رب ضارة نافعة. الله. ليش سموا الملوخيه ملوخيه؟ لان هي اكله الملوك، فهي ملوخيه. الاختراع اللي راح احكي عليه هو اختراع غير العالم. يا الله. اي وحدث بالصدفه. اول يا رب. شنو مايكروويف؟ شنو ستانلس ستيل؟ ايش بيك بابا؟ لا شنو كبريت؟ وين اكو واحد يستخدم كبريت هسه؟ شلون ما تستخدم كبريت؟ فهذا الاختراع اللي غير العالم هو الاشعه السينيه. ويلي او اليابانيه. السين ان شاء الله. اسمع هاي النكته. مره واحد تزوج واحده صينيه قدم بها شاي. الاشعه السينيه اللي هي معروفه حاليا بالاكس راي. اكس راي هي المستشفيات. بسنه 1895 قديمه طبعا. العالم فيل هيلم. اويلي. منو العالم فيل هيلم؟ منو هو عالم الماني. حلو. هذا العالم الالماني كان دائما يحب يشتغل على الاشعاعات. مثل صاحبك ذاك. اويلي ابو الميكروويف. ايش سوى هذا العالم فيل هيلم؟ كان عنده اشعه يسموها اشعه الكاثود. الكاثود وانود. بس هو كان يشتغل فقط بالكاثود، ما يشتغل بالانود. الكاثود موجب. الكاثود هو الموجب والانود هو السالب. فجاب هاي اشعه الكاثود وحطها بداخل شنو؟ بداخل انبوب. اويلي. الاشعه يحتاج لها وسط على مود تنتقل به. اي وسط. ووسط على مود يمتصها. حلو. فالوسط اللي دا تنتقل به هو الانبوب. تمام؟ تمام. شغل هذه الاشعه. لما شغل هذه الاشعه عنده شاشه، هو اكو شاشه يسموها الفلورسنت سكرين. الفلورسنت سكرين هي عباره عن شاشه راح تتوهج لما يكون اكو اشعاع قريب من عندها. اوكي. فتعطيك ايعاز انه ترى اكو اشعاع. فشاف انه هاي الشاشه دا تشتغل على الرغم من انه الغرفه كلها ظلمه. ماكو ما يشوف اشعاع، ما يشوف اكو ضوء، اكو كل شيء ما يشوف، بس هاي تشتغل، بس الشاشه تشتغل. حلو. بس ما يعطي اي ضوء، ما يعطي اي شيء بالغرفه. حلو. فجاب
كل شيء ممكن قدامه على مود يوقف هذا الاشعاع. جاب كراتين، جاب كتب، جاب بس على مود يوقف هاي الاشعاع. اي شيء يحطه قدامه يعبره ماكو شيء يمتصه ولا اي شيء ممكن يمتص هاي الاشعه. إيه. ماكو شيء يقدر يعكس هاي الاشعه. خلى ايده قدامها وإذ تطلع العظام مال ايده. هاي باوع على الشاشه لقى العظام مال ايده تطلع على الشاشه. قال لك هاي شنو المشكله؟ يعني هاي احنا هنا نقدر نشوف عظام الجسم كلها من دون ما نسوي عمليه، من دون ما نشق تشخيص. خلاص هنا طلعت الاكس راي. حلو. ايش سوى هو؟ يريد يلتقطها للصوره. جاب هذا الانبوب بدله بشيء فوتوغرافي. حلو. عمل صوره فوتوغرافي. على مود شنو؟ على مود لما يسجل ايده العظام مال ايده راسا ياخذها الفوتوغراف وياخذها كصوره وتطلع الاكس راي مالته. رهيب هذا. وتعرف عندك كسر، عندك راب، عندك ما ادري شنو. طبعا لهنا وصلنا لنهايه الحلقه. ان شاء الله عجبتكم. واذا عجبتكم انطونا لايك واشتراك ودعمونا حتى ننزل لكم اشياء اغرب عن عوالم اغرب. شكرا للمشاهده. مع السلامه.